انا عندي طوموبيل وجاري ما عندوش طوموبيل. الصباح باش نروح نخدم لقيتو يستنى في البيس، راني رايح، قلت والله غندي معايا جاري. بارك الله فيك، طريق complet، وبارك الله فيك وجاري وربي يحفظك وانت زعيم ودرت فيها grand plaisir. ما عليناش، ما غدوه من داك كيف كيف عاودت خارج باش نحنا نقرا ولا نخدم، لقيتو يستنى في l'arrêt. ارواح bébé اطلع، بارك الله فيك، وحده تكفي، يقولها طريق complet وساكت. نهار troisième يستناك عند الدار، طلع السلام عليكم، انت règle، اقسم بالله غير هكذا. le quatrième jour شريكي ينحي لك ال numéro، راك فاهم، ويعيط لك هو ينوضك وقت ما يحب هو، يقول لك هاك طولت حبيبك، شغل يولي استحقاق، شغل عفسه مستلزمه وتولي شغل من حقه. لو كان زعما غدوه انت ماكش حاب تروح تخدم ولا ماكش حاب تروح تقرا، ترقد، يعيط لك يقول لك انت ماشي راجل شريك، علاش ما ديتنيش؟ قسما بالله غير يديرها. انت راقد زعما الصباح 7 ما نوضش، انت راقد ما راحش، يقول لك يا خو ماشي هدا هذه تاع ما تنوضش ما دينيش معاك. ما لا يا خو، تسمى نهار اللي دير plaisir ديرو خطره.